بتحكي عن موضوع حساس. جيناك. جانب جديد للشامي في جيناك. هدف ورسالة حاب وصلها. بعيوني بحتضن ولاد جيلي. بنت الأصلية وما حد خدها مني. E.T. بالعربي شو بتحب تقول؟ تقبروني. فكالعادة E.T. بالعربي تواجد مع الشامي خلال كواليس تصوير كليب أغنيته الجديدة جيناك واللي صورها في لبنان. بتحكي عن موضوع حساس وغير مطروح كثير، يلي هو الثأر بثقافتنا الشرقية، بس في من وراء أكيد مو عبثي الموضوع، في من وراء هدف ورسالة حاب وصلها. جيناك، يعني انت جاي هلا تاخذ الثأر لحدا؟ ايه صح، هي على قد هيك. يعني حب مثلا، عم بدك تثأر للحبيبه، للاهل، العشيرة؟ كلهم، يعني في حب كبير كثير وما بيشبه اللي دائما.